لك شو عم تعمل يا ابو جميل؟ معلم، راح الاسد ورجعت الخيرات على البلد، وصارت المي تنبع والزرع صار خير الله. ارواحوا معنا يا جماعة، شوفوا على النبع، بس نبع غير المي. ووصلنا يا جماعة على النبع، طبعا من الانفلترات Star Energy وصلت على البلد، طبعا بموديلات حديثه ولسه ما نزلت المواصفات باي شركة بسوريا غير عن شركة البركات. وهلا يا جماعة رح نعرف التفاصيل ونشوف مواصفاته العالمية، لانه يا جماعة عم بيقولوا مواصفاته كثير كثير قوي. يا سيد عبد العزيز، شوقنا لحتى نعرف ايش هذا الانفلتر لمواصفاته ل 2026. يا استاذ جميل، هذا الانفلتر ما هو مثل انفلتر نزل بالسوق، دفعة 2026، جاي باحدث التقنيات بكلك يا سوريا. حلو. طبعا جاي ذو كارت شمسي منفصل 16 ترانزستور وإنارة RGB، وبيقبل BMS لربط مع جميع بطاريات الليثيوم، وفيه شاشة متحركة ومخرجين twin كهرباء، وعندك الفلاتر الحماية من الغبار. حلو، بالاضافة ايش لسه معه؟ معه كارت ضمان لمدة سنة من شركة بركات. حلو هالكلام، وشو معه قطع وايش معه ترتيبي؟ كامل ملحقات. هالكلام حلو. طيب في عندنا جملة، في عندنا مفرق؟ موجود عندنا جملة وموجود عندنا مفرق يا طيب أستاذ جميل. عموجب كل هالمواصفات. نعم. في سعر مرتب؟ في سعر جملة الجملة. اللهم صل على سيدنا محمد. طيب هلا لاي شخص عم يشوف بده حاوي بتعطوه؟ بنعطيه، موجود. بده واحد لبيته وتوصلوا له؟ بنوصل له اياه لقدام بيته. وكل هالمواصفات موجودة فيه؟ موجودة فيه، ونحن قد كلامنا. يا جماعة عم بيقولوا جايبين مواصفات خارقة على العالم 2026. نعم. طيب اشو لسه في عن شركة البركات؟ كل شيء بيلزمك بالطاقة الشمسية موجود عندنا بشركة بركات. ملكة للطاقة لأي نعم، شيء. من أصغر حبة لأكبر حبة. الكلام حلو جدا. يعني هلا شركة البركات اللي في حدا عم يتفرج عليك برا البلد. نعم. او داخل البلد، بدي يبعث لاهله طاقة مي. نعم. او طاقة شمسية او انفلتر. نعم. في عندكم ورشات بتروح على المحافظات؟ لك موجود ورشات بتجي لعندك على البيت وبتركب لك باحدث التقنيات وعمل بتقوى الله. لا اله الا الله، وسعر مرتب. وسعر مرتب كمان. يا جماعة هذا الشاب شركة كثير كبير ان شاء الله تعالى، وراح نعم. نحط لكم تفاصيل بنهاية الفيديو. وبالنسبة يا جماعة لعنوان شركة البركات، استيراد صرمدة الدانا، طبعا شرقي دوار الدانا زراعي ب 500 متر. ها هي محطة طيبة الخضراء، نحن جنبها يا جماعة. شركة البركات للطاقة البديلة في القارمه الحمراء.